بعث الندى وترنمت قصص الهوى، وتسربت ريح الصفا لقراري، وتمايلت ورد الصبا، وتناثرت سحب المنى، وتدفقت أمطاري. قد بت أنتظر اللقاء وشمسه ولظى الحنين يذيبني كالنار، وتعطشت عيني لبعد مزاركم، هتفت طيور الشوق بالأشعار. إذا جاد الزمان بذكركم هاجت دموع الوجد كالأنهار، سلمت قلوب أحبتي في صبحها بمسائها برحيلها بقرار.